إن لم أقف حيث جيش الموت يزدحم. فلا مشت بي في طرق العلا قدم، لابد أن أتداوى بالقنا، فلقد صبرت حتى فؤادي كله ألم. لا أرضعت للعلا ابنا صفو درتها، إن هكذا ظل رمحي وهو منفطم. ما لي أسالم قوما، ما لي أسالم قوما عندهم ترتي. لا سالمتني يد الأيام إن سلموا، من حامل لولي الأمر مألوكة تطوى على نفثات كلها ضرم. يا ابن الأولى يا صاحب الزمان، عجل الله تعالى فرجك، عظم الله لك الأجر. يا ابن الأولى يقعدون الموت، إن نهضت بهم لدى الروع في وجه الظبى الهمم. الخيل عندك ملتها مرابطها، والبيض منها عرى أغمادها السأم. هذه الخدور، هذه الخدور لها الأعداء هاتكة، وذي الجباه ألا مشحوذة تسم. وتلك أنفالكم في الغاصبين لكم مقسومة، وبعين الله تقتسم. وإن أعجب شيء أن أبثكها، كأن قلبك خال وهو محتدم. ما خلت تقعد حتى تستثار لهم، ما خلت تقعد حتى تستثار لهم، وأنت أنت وهم فيما جنوه هم. فلا وصفحك إن القام ما صفحوا، ولا وحلمك إن القام ما حلموا. هذا المحرم قد وافتك صارخة، هذا المحرم قد وافتك صارخة،
يا أن مما استحل به أيامه يملأنا سمعك من أصوات نادبة يا في مسمع الدهر من أصواتها تنعى إليك دماء غاب ناصرها يا حتى أريقت ولم يرفع لك يا مسفوحة لم تجب عند استغاثتها أيوا سيدا وحسينا مسفوحة لم تجب عند استغاثتها يا إلا بأدمع ثكلى شفها الله عليك يا زينب لسان حالها لما وقفت على حال أخيها تقل الله يعينك مالك معين وقومك على الرمضة مطاعين شو أسوي أبا عبد الله ليس باليد حيلة الله يعينك مالك معين وقامك على الرمضة مطاعين أخويا أنا منين أجيب المرتضى منين أنا منين أجيب المرتضى يا ناديهم سلام الله على ذلك النداء لما وقفت على تلها تناديهم وحاد النوق طواح تقلهم يا هلي والدمع يسفح دخل خيولكم بالصرع تطفاح وشوفوا حسين عشاطي مطبر آه نادت يا جداه يا رسول الله تنادي أهلها تنادي جدها تنادي عشيرتها يا هل نحسينكم رضى وضلوعة وشاف الموت راع عقب راع ويصد للعائلة وتسجي بدموعة ليش يبكي والله يخاف انها عقب عانه تيسر يا ار والله يخاف انها عقب عانه تيسر يا هل نحسينكم ذبحه وانصار يا هل نحسينكم ذبح وانصار وبفاضل تكور بالمعارة
ووجب قلب أخوه حسين نارا وعلى خد دمع العين ودمعات على الوجنة تحدر يا أيار ودمعان على الوجنة يا أيار تحدر